بديتي كتنعس حتى كتقفز، كتحس بحال طحتي من شي جبل. الا فايت وقعت لك بقى معنا في هذا الفيديو غادي نقول لك علاش. لي ستاتستيك ديال لاشين كيوريو بلي اكثر من 90% ديال الناس اللي كيشوفوا لي فيديو ديالنا ما مابونينش لنا. ما تنساوش ديروا ابوني باش تساندونا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. سير كاين بزاف ديال الشروحات كيفسروا هذه الظاهره. كانت واحد لا تيوري لحد الان كتقول بلي واحد لا بارتي ديال الدماغ ملي كتبدا تنعس وكتحس بك كترخى كيسحب ليها بحال بديتي كتموت. دونك باش تاكد بانك مازال على قيد الحياه كترسل مجموعه ديال الاشارات الضوئيه هي اللي كتحس بها وكتقفز من النعاس. ولكن ماشي غير هاد لا تيوري اللي كاينين تفاسير اخرى بالنسبه لهذا الفينومين اللي كيتسمى ميوكلوني ايبنيك او لا سكوس ايبناغوجيك، وهي كالاتي. التفسير الاول، ملي كنبداو نعسوا الجسم ديالنا كيدوز من واحد لا فاز ايبناغوجيك، تما منين جايه السميه، هي واحد لا فاز انتقاليه ما بين الفياق والنعاس اللي فيها العضلات ديالنا كتكونتراكتاو بصفه لا اراديه وهما السبب في ديك التنقيصه اللي كتحس بها. ثانيا، ملي كنبداو نعسوا العضلات ديال الجسم ديالنا كيترخاو بسرعه، الشيء اللي كيجعل الدماغ ديالنا كيسحب له حنا كنطيحوا هي باش كردة الفعل باش يحمينا كيديكلونشي واحد التقلص عضلي لا ارادي اللي كيجعلنا كنقزوا من بلاصتنا. ثالثا، الا كان الصداع او الحركه بزاف في البلاصه اللي نعس فيها وانت مازال في المرحله الاولى ديال النعاس اللي كيكون فيها النعاس خفيف، كتقدر تنقص فيها. الا سمعتي اي حاجه تقدر تبرزك. هذا الفينومين كيقدر يجي بكثره عند الناس اللي كيكون عندهم ستريس بزاف، التعب الشديد، القلق والتوتر، كونسوماسيون ديال الكافيين بزاف، واخذ بعض الادويه والنوم الغير منتظم.